ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما. تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما. وأحسن منها قول ربي سبحانه وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.